المره اللي فاتت كلمتكم ازاي تبقوا فرونت اند ديفلوبر، بس المره دي اقول لكم انتوا محتاجين تبقوا باك اند ديفلوبر. بس قبل ما اقول لكم لازم اكمل لكم الجزء الاولاني. كان محتاجين ايه؟ انتوا محتاجين تتعلموا كمان اس اس فريم ورك زي تيل ويند او زي بوت ستراب. تيل ويند لو انت عايز تعمل فكره جديده يعني او شكل جديد، لكن بوت ستراب تقليدي شويه، بس بوت ستراب ليه زمن في المجال. تاني حاجه بقى انتوا محتاجين جافا سكريبت فريم ورك زي انجلر، فيو او رياكت. ولو اخترت رياكت فانت محتاج تتعلم جنبيه حاجه تليق احسن شويه، لان الرياكت دي مجرد لايبراري يعني تقل لبعض الحاجات. انت محتاج تتعلم جنبيها النكست جي اس. اما بقى عشان تبقى باك اند ديفلوبر فانت محتاج تتعلم الحاجات دي. اول حاجه انت محتاج تتعلم لغه برمجه. اصلا ممكن تستعمل لغه زي جافا سكريبت اللي انت كنت لسه متعلمها في الفرونت، او تتعلم لغه جديده زي سي شارب او بي اتش بي او بايثون. ومحتاج تتعلم كمان فريم ورك. جافا سكريبت مثلا محتاج تتعلم نوت جي اس، ولو عايز بقى تبقى اشطر في المجال اتعلم نست جي اس. اما بقى عشان بايثون فانت محتاج تتعلم ديجانجو ديجانجو ريست فريم ورك. وفي البي اتش بي ممكن تتعلم لارفل او سيمفوني. وفي سي شارب ممكن تتعلم اي اس بي دوت نت كور ام في سي واي اس بي دوت نت كور اي بي اي. وهتتعلم داتابيسز. عندك نوعين زي الريليشنال والنون ريليشنال. الريليشنال ممكن تعمل بيه تيبلز والبيانات، لكن في النون ريليشنال انت عندك بيانات كتيره وشكلها مش منتظم. يعني ممكن مثلا شويه تضيف فيلد وشويه لا وشويه كده وشويه كده. وعندك الجراف داتابيز ممكن تعمل بيها السوشيال ميديا ابس، لان هي بتربط ما بين مثلا اليوزرز، ويوزر يبقى له علاقه بيوزر وفريند وكذا. وهتحتاج تتعلم جراف كيو ال. دي حاجه متقدمه شويه، انك تقرا عمليه جلب البيانات، انك بتختار البيانات اللي انت عايز تجيبها، تبقى اند بوينت واحده بتختار منها البيانات اللي انت عايز تجيبها من الاي بي اي. وممكن تتعلم مايكرو سيرفيسز. مايكرو سيرفيسز دي الابلكيشن لبارتس صغننه اسمها سيرفيسز. بس كده. اكتب لي في الكومنتات لو عايزني اقول لك انا اتعلمت ايه.